دوكا دوروها قنادير قنادير، و bien sûr لازم تبان تولي المجتمع الجزائري كانك تحب les traditions، التقاليد تاعك. Ça travaille sur le subconscient تاع المواطن، باش المواطن تولي قريب ليه لازم تلبس له قندوره، تلبس له برنوس. وهذا السراق الكذاب النهاب ابا علم اصحابه اللي دخلوا جدد في النهب والسرقه. ابا راح ليه، راح الواحد تعرفوا هذا صاحب السعيد، ابا قال له حداد حداد روح، قال له تي طلع غير les costumes و les انغرافات، لازم تكون قريب قريب من الشعب، البس فيها قندوره وتشوف. ابا لبسوا قندوره وشاشيه ومن تحت costume ولا قرافاطه، خضوري. سي محمد حسانه يرحم والدي يقول لي البابور اللي راهم جايبوا لنا واش راهو معمر عايشك؟ المقروط. شفتوا يتلاقى مع المغني تاع الواي واي ابو العتاريس in the same time اعزائي الفقاقير فلذات اكبادنا يقراو à même le sol، فوق الارض اعزائي الفقاقير. لماذا؟ الارض رحمه. سي محمد ها ولادنا وين يقراو 50 60 في les classes، شفتوه؟ Et tout va bien dans le meilleur des mondes. Tu vois comment ça se passe dans l'espace؟ ها ما كانش الطوابل وما كانش الكراسة، لكن كاين فايوات في هذه المؤسسات التعليمية في الصيف يخرجوا الطوابل ويخرجوا الكراسة ويروحوا يبيعوهم في راي. مسيو هامل، الناس اللي راهم يسرقوا في les classes وينهبوا فيهم و les économes تاع المدارس وتاع les lycées في الصيف يديروا ال tir، ولادنا كي يدخلوا ما كانش البلاصة، ما كانش الكراسة. ملايير مو مليار اعزائي الفقاقير، كل صيف يسرقوها، كل صيف ينهبوها. مسيو هامل، ها سبيطار في خنشلة اعزائي الفقاقير، ها مخاوتنا المرضى. شوفوا هذه الجزائر، الجزائر التي تواكب التطور والتكنولوجيا، الجزائر التي سوف تصبح قوة عالمية كما قالها بوغندورا. ها ايها السواح، السواح من جهة وخوتنا السوريين ثاني، خوتنا السوريين اللي راكم تبونسيو باش تجيو تعيشوا في الجزائر، راهو صاري فينا ال tir اكثر منكم ما جيتكم. خمو زوج مرات. انا كان جيت في بلاصتكم نروح لداتشلاند ما نجيش ل l'Algérie، parce que كان تمرضوا هاكم كيفاش رايحين ترقدوا، هكذا رايحين ترقدوا. جيتكم عندنا الفرافير بصح ترقدوا مع الفرافير والبق والناموس، هذه هي المستشفيات تاعنا. وهما كي تجعوا كرشو ابا يروح madame la France. سي محمد هذه اللي يجيبها نعطيه كابريسا. هاي على بالكم شكون هذه اللي هازه الشكاير؟ شكون هذه؟ مدام بنابيلاس. اما لا، هذه هي المديرة تاع ال Croissant-Rouge algérien. ابا وجعها راسها راح داوت في فرنسا. سي محمد، oui سي محمد، وحنايا يمشيو فينا بان شاء الله. ها خرجوا لنا ذكا tampon officiel جديد، ابا يمشي بان شاء الله. وقتها كاش ما كاين ان شاء الله toute la paperasse تاعنا تمشي ان شاء الله. سي محمد، tu vois comment ça se passe dans l'espace؟ سي حنايا تروح دير مثلا carte grise تاع الطنابيل ابا تستناو 6 اشهر، وهما الطنابيلات تاعهم matriculées 16. ها ابا في les Espagnes، هذا واحد الفقاقير ابا دز لي الصورة هذه، قال لي في les Espagnes تاع الميريا بالماريا ام يمشيو لامبورغيني كونطاخه جتكم. سي محمد، حنايا في السبيطارات تاعنا مثلا باش نريحوا في النظام تاع الاستشفائي ابا الفار قلت هكذا زي الفقاقير. فوت فوت عندك. شفتوا ابا فار اكثر من قط. سي محمد، هكذا باش المريض كي يشوف الفار هذاك يجيه l'électrochoc، وليو يديروا لهم l'électrochoc لهنا هذاك هكذا باش يتنفس، باك يشوف الفار هذاك يجيه l'électrochoc ما يطيحش في الغيبوبه. شفتوا كيفاش احنا عندنا les nouvelles techniques تاع les médicales؟ سي محمد، هذا ال technique biomédicale يعيط لهم. إيه سي مثلا كان دز بيك ولا امك، بعيد شر بعيد شر، ما عندكم واحد في la famille مريض بالجهاز التنفسي، ابا تديه المصلحة تاع الجهاز التنفسي، يديروا له les tests تاع التنفس. مثلا باش تولي تتنفس لازم يحطوك في واحد البيئة ما تقدرش تتنفس فيها، هكذا باش تنطريني مع les poumons تاعك، تنطريني معاهم، يوليو يعرفوا يتنفسوا في بيئة ما تقدرش تتنفس فيها. هذا مريض، يعني مريض بالجهاز التنفسي، ابا جابوا له واحد soudeur يسودي في الطاقة والو ويطيش عليه في الطشطاش هذاك الطشطاش هذاك وبالعانيه باش يدير فيه les entraînages. سي محمد، شفتوا؟ كثر خيرك يا بنت فليقه. نعطيكم هذه تريح بيناتنا زي الفقاقير، واسمه بنت فليقه، اللقب تاعهم الصحيح ما تلقوها في حتى كتاب تاع التاريخ، بنت فليقه ماهيش بوتفليقه. ابا ذوك انا نعيط له باسمه تاع الصحيح بنت فليقه، هكذا باش تولي تستعرف بيا بلي جبت لك تاع الصح. سي محمد، ايه هما يمشيو بالطوموبيلات اساس في المانيا في les Espagnols، وحنايا يتبعوا فينا بال FLN. سي محمد، حتى ال Clio ولات FLN جدكم FLN. و حنا عندنا زوج les antibadiات في الجزائر، كاين FLN وكاين ال DRS. هاي DRS بصح TDI طاروا بجدهم. سي محمد، على ذيك 3 اشهر وانا نبكي، طاروا بعمي التوفيق. يا سي محمد، كلش مبوشي، l'horizon تاعنا مبوشي، حتى pourtant هو اللي راه حاكم فينا normalement ils s'identifient، الناس اللي راه عندهم هذه الاعاقة. ابا الطوموبيل تمشي في التروطوار وانت اندب. كثر خيرك مسيو بنت فليقه. ولا هيا نبداو. رولا حسن، رولا طلع لي عندك السكوتر تاعي او رداشه جدك. حسن ابطلنا السلوال. وزير جدكم، وزير بشانو بطولو وعرضو، راح l'aéroport تاع اورلي ابطل السروال عز الفق. بس لكن الخارجية الجزائرية نددت بقوة عز الفقاقه، قالت كيفاش الوزير تاعنا حاشاكم يهبطوا السروال. لكن الحمد لله، نحي لنا عيب مخلوف عايش كرحم والديك. الشرطة الفرنسية تخضع وزير الاتصال حميد جرين للتفتيش الدقيق. لا قدا يسوى القنطار تاع قدا يسوى عزيز الفقاقير، مش خسارة في حميد جرين يرحم والديكم. اعطيني الاخرى. بصح انا جبت لكم à tous les ministres algériens، جبت لكم solution باش ما تقولوش اني نجيب غير في les points négatifs، ها point positif. كادنا تسكر بها ال fermeture كلها، و مثلا يقول لك الدواني، من الدواني تاع الفرنسية يقول لك هبط السروال، ابا نحيلو ال veste هكذا ويقول له اني بالكادنه، يقول لك حل الكادنه، يقول المفاتيح كلهم عند بوتفليقه، يسكتوا ولا كلك يديروا لنا. لازم فرنسا دوكا نديروا لهم عفسه يسميوها la ceinture de chasteté. اللي يفهم يفهم الجماعة يرحم والديكم. اعطيني الاخرى. على هذيك حنايا في الجرنان، l'équipe تاع الجرنان، ولينا منين نروحوا لفرنسا نلبسوا القشاشب ولا grenadier ولا برانا نيس عزيز الفقاقير، ولينا نترتروا من عفسه تاع هبط. احنا على بالك نشتيو دائما نطلعوا، بصح كنا طلعوا كل كاينين جماعة يهبطوا على سير الفقاقير. على هذيك لازم نريحوا كل مع بعض ان شاء الله. شوفوا الوزير تاعنا حميد جرين، الكراهية تاعو كي داروا له العفسة هذه، ماهيش رجله، sincèrement ماهيش رجله. شوفوا كيش راه واقف ومع الوزيرة تاع الاعلام تاع فرنسا، شوف كيش راه يتخنزر فيها. Audiovisuel par exemple. شوفوا هكذا هي راهي تهدر، شوف كيش راه يدنك فيها برجله، حمر لي وجهي. يعطيك الصحة سي حميد. او شوفوا دوكا هي تهدر، هو راه يبريباري لها، كل هذا كنت طربق جدكم. سمعوا. ويهضر très très bien القاوريه، اسمعوا. Synergie. Nous avons parlé de complémentarité. Nous avons